اوف والله تعبت من القراية، هسه غير يجي ابوي من الشغل يقريني. يا الله. ها يابا الله يساعدك. هلا حبيبي، هلا. يابا ما تقريني، باكر عندي امتحان. يلا قوم ولي، لما اخذت قري، قوم استوني جاي من الشغل تعبان انا، قوم قوم ولي. يجي من الشغل تعبان، قرايه ولعبان نفس هاي. ها يمه. ها شو تريد؟ يمه ما تقريني، باكر عندي امتحان، رحت قلت لابوي وابوي جاي من الشغل ما قراني. اوه هسه انا فرغت لك، ما اشوف قاعد انظف، قاعد اكنس البيت، اذا قريك من ينظف البيت؟ ظل متروس الوسخ. امشي روح اطلع، امشي بعدين انا من افرغ اقريك، ما شنو قاعد اشتغل تجيني؟ اوف هسه من يقريني؟ احسن شيء اطلع برا العب. انا حير بزبالة البيت، احير بقراية هذا، احير بيمن، ما تقول لي بيمين، المن اصير اني؟ خليني اقوم اذب الزبالة. اقول لك حمودي، حضرت الامتحان مالت باكر لو لا؟ ايه حضرت، بس بقى التعاريف في الليل ابوي قرا لي اياهم. ها يا ولد شلونكم؟ هلا وعلوش. هلا وعلوش. ها يا ولد بشرى، محضرين الامتحان مال باكر لو لا؟ ايه حضرت، بس بقى التعاريف في الليل ابوي قرا لي اياهم. ايه انا قرأت كل شيء، قاعد اراجع بالكتاب. هنياكم يا ولد، انا ما حد يريد يقريني. يعني علوش ليش اهلك هاملينك؟ والله ما ادري، اروح ابوي جاي من الشغل تعبان، اروح لامي قاعد تنظف بالبيت، ما حد يقريني. ولا كسرت حاجة علوش. شو اسوي والله كريم. يلا يا ولد انا اترك. يلا براحتك. ها يا ولد شلونكم؟ زينين. ها علوش تلعب ويانا طوبة؟ ها هسه شلون؟ انا قاعد اقرا عند امتحانات. عوف القراية خل تولي. يلا خلينا نلعب طوبة، خلي تولي الامتحانات. ها انا مصدق ما حد يقرني، يلا خلينا نلعب يا ولد. حرامات والله بالاجتماعيات منطيني 80، انا استاهل اكثر، بس اهم شيء ناجح. ها حمودي بس ناجح؟ لا. اي ناجح ومعدلي 87. اي انا ازيد منك 91. ان شاء الله السنة الجاية اعوض. مشينا هنروح يلا نفرح امشي. اهلنا. حنون نشوف راسباني من ورا خلتنا نلعب طوبة. العشوان الناجح. يلا خلينا نمشي. يلا. اوف راسي بخمس ادرس، كلهم صوت اهلي، ما حد يرضى يقرني. ايه هاليوم موعد الشهايد، خل شوف علوش ناجح لا. هلا ابوي علوش، طوي الشهايد بشر. يا باشا ابشر، راسي بخمس دروس. ليش ابوي شو مقصر وياك؟ ملابس قاعد اجيب لك، اطلع من الشغل انا على مودك، تطلع لي راسي بخمس دروس ليش يابا؟ يابا شو اسوي لك؟ انت ما قاعد تقرني، اجيك انت تجي من الدوام تعبان، شو اسوي لك يابا؟ اروح لامي نفس الشيء. اوف والله يا ابن حقك، انا رجال بالشغل، امي كملتها بشغل البيت ما يخلص. تعال ام علي، ام علي. والله عيني ابو علي، شوف الصاير، شنو الصاير؟ تعال هذا منا راسب خطيه من ورانا، كله صوشنا. يا ليش يما راسب؟ شو مقصر وياك احنا؟ ملابس قاعد نجيب لك، اكل قاعد نعطيك، ليش هيك مقصر ويانا؟ مصرف قاعد نعطيك، شو ليش هيك يا يما ليش؟ يما النجاح مو بلا ملابس، اجيش ما تقدر تقريني، اجي لابوي ما يقدر يقريني، شو اسوي؟ انا ما اقدر والله يا اقرا ابني، وحدي. يا بحقك والله حقك يا ابني. كله صوشنا، احنا هملناه ما اهتمينا به. والله ابو علي كلامه صحيح، دائما كان يجيني وانا منتهي بشغل البيت واقدر اروح عني روح عني، وانت تجي من الشغل تعبان. انا هم ما تطلع الصبح حجي بالليل تعبان، ما ادري شو يصير ما يصير. ان شاء الله ابو علي هاي غلطة الاهل بعد ما نعيدها، وان شاء الله ابننا راح نهتم به وكانت نقرر ان شاء الله من السنة الجاية، هاي السنة حتكون عبره لنا، لان هواية اهل هيك يهمون ولدهم ويرسبون وبالاخر يذبون صوت بيهم. اوف ماشي ان شاء الله السنة الجاية انا بيد راح اقرر ابني وما اخليه يرسب ان شاء الله، راح اروح اكمل شغلي. روح روح كمل شغلك، روح يا خطيئة هذا منا شنو ذنبه؟ ضاع مستقبله من ورانا.